صباح الخير حبايب قلبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تضلوا بالف خير. اليوم بنتي جوليا زعلانة، تعرفوا مين مزعلها؟ ناتالي وعلا. ناتالي وعلا عم يعملوا كثير شغلات لحالهم وما عم يخلوا جوليا تشاركهم. فاليوم يا جوليا، تعرفي يا جوجو حبيبه قلبي، ما بدي اياكي تكوني زعلانة. قرري انت ال challenge شو بدهم يعملوا او العقاب. قرري انت العقاب وبعدين بنشوف. جوليا رح تقرر العقاب يلي رح يعملوه ناتالي وعلا لانه عم يزعلوك اياه. أنا بعرف. شو هو العقاب؟ لازم يكونوا بكنزة. ايه، نفس الكنزة for 24 hours. بدك تلبسيهم نفس الكنزة ل 24 ساعة؟ والله بنتي جوليا فنانة، بتعرفش تلاقي عقوبات. تعي لحتى نقول لهم ونخبرهم هالخبر. أنا موافقة. deal deal، يلا تعي تأمريني، المهم ما تزعلي. يلا تعوا يا بنات. ايوه نعم حصل. تفضلي لعندي. يلا يا علا تعي. نعم تعي تفضلي. جوليا قررت عقاب لكم انتم التنتين لانكم عم تزعلوا لي بنتي جوليا. ليش شو عملنا لها؟ انت ما تخلينا تكون هاك. يي علينا. طيب جوليا قرري عنهم، قولي لهم العقاب تبعهم. okay سيدي، تعي تعي. ياي. شو بدك تفوتيني بقلبي؟ برافو جوليا، wow هيك شو عملت لهم. لا جوليا، علي شوف شوف شو عم يعملوا. يا حرام، يعني انتوا التنتين رح تضلوا متعلقين بالجاكيت. يا عيني صرتوا جاهزين. جوليا قديش بدهم يضلوا هيك؟ 24 hours. لا يا لا، ما بدي ما بدي ما بدي. خلاص جوليا قررت حبيبتي. حالي انا. بدك تشوفي حالك بالمراية. ما احلاكم بتاخذوا العقل يا عيني، طالعين twins توم، يا عيني ما اجملكم. oh my gosh. هلا جوليا كمان قالت انه انتم رح تحضروا الفطور وانتم لابسين هيك، ورح تفطروا، وبعدين بدي اخذكم على الحديقة، على ال park، وبعدين نروح على السوبر ماركت. بدك اطلع هيك. جوليا ما بدي ما بدي ما بدي. جوليا حبيبتي انت لازم تقولي لهم شو يعملوا. okay اول شيء لازم نساوي فطور. لازم تساووا فطور، هيك قالت جوليا. بعدين تاكل فطور. لا ما انت ولا انت. بنطلع على ال park وبنلعب سباق، okay جولي؟ بنخليهم يتسابقوا وهن هيك قدام العالم. كيف بدي فوت على الحمام انا؟ ما دخلنا، هاي مشكلتكم انتم بتزبطوا حالكم، بدكم تضلوا هيك معلقين. كيف يعني بدنا نضل هيك معلقين؟ هيك معلقين، يلا تفضلوا. لا جوليا. يلا رجعنا يا علا ونتالي، وين الاكل؟ تفضلوا. يلا. انا وياها كلها من جوليا. جيبوا اغراض الشاي، شكرا باذنجان مقلي يا عيني كروسان. جوليا. جيبوا صحون، جيبوا كاسات شو بدك جوليا؟ شاي، جوليا قالت شاي، جيبوا شاي يا اولاد وكاسات. ما عم بقدر امشي. يلا بسرعة، يلا وين الشاي والكاسات؟ ما بحسن انا اكل بدون شاي. حاسة حالي مثل الختيارة. انا فاضي. انتبهي سخن الشاي. خايفة وقعهم. يلا حطيهم هون على السفرة. برافو عليكم. كوني انت السبب. ها برافو عليكم، برافو عليكم يا عيني. كوني انت السبب اذا وقعوا. والله حضرتوا لنا سفرة بتشهي انتوا التنتين. انا مو دخلني. لا انت دخلت، انت السبب. بس بس حاجة قتال، حاجة قتال، لازم تقبلوا بال challenge وتعملوه وانتم مبسوطين. ايوه يلا تفضلوا اقعدوا انتوا التنتين مشان الاكل. يلا يلا تفضلوا مشان ناكل. كيف بدنا نقعد يعني انا وياها؟ انا قلت وبدون ناتالي. stop being naughty. خلص بدك تخسري ال challenge، ما حتروحي مشوار على السينما حبيبتي. يلا تفضلوا اقعدوا سوا. يلا yummy. يلا اقعدوا كلوا. بتعرفوا تاكلوا؟ لا. ضبي ايدك انت علا، ايد واحدة بدكم تاكلوا. يلا يلا تفضلي. ما في شوك. ما في شوك، كل واحدة تاخذ كروسان بايدها. ناتالي مو بهي الايد، ديك الايد. قولوا بسم الله. بسم الله. بدكم تشربوا شاي؟ So good. لا شكرا. يلا مسموح ناتالي تستعمل، مسموح ناتالي تستعمل ايدها اليمين لانه ما بتعرف تاكل باليسار. برافو عليكي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال كلوا بيمينكم. okay لكن ما بشوف. انا بس عم تشمط لي رقبتي. معلش بتستاهلي، انت بالذات بتستاهلي. ماما انا بدي اكل هاي الكرواسون. ليه؟ جوليا تشتاق. واذا جوليا دقتها؟ شبهها؟ ولا حسيتها. ايه حبيبتي طيرتيني. بس ايدي الثانية. يلا طيرتيني، شو هذا؟ طيب هالفطور يعني. شو الفطور هذا؟ هذا الفطور هذا ماني قدرانة اكل. ما بتعرفي تاكلي باذنجانة هيك تمعسيها بالخبزة؟ تستاهلي خرجي. ليش حاطين لنا ملح بالاكل؟ ايه علا كلياتكم. علا اذا تكوني naughty حبيبتي ما حاخذك على السينما، بدك تقبلي، هي عقوبة. انتوا عم تزعلوا لي بنتي جوليا، هي عقوبة. يلا علوشة تفضل ماما على الاكل. او كمان يلا يا ماما تاكل. تروحوا للسينما لازم تروحوا معي. شو عم تقولي جوجو؟ إذا بيروحوا للسينما لازم. صحيح جوليا هي بتسمح لكم تروحوا على السينما او لا، فانتوا لازم تكونوا اكابر وتسمعوا كلامها. لا لا okay okay ما راح. رح نمشيكي هلا بتمشينا بطاقية واحدة انا وياكي. اسكتي خلينا بكذا واحدة. يلا كلوا حبيباتي يلا. الحمد لله الحمد لله شبعتوا يا ولاد؟ انت اكلت صحة وهنا. يلا مين بده يلم السفرة؟ جوليا جوجو. احنا حطينا باربي وناتالي. نحن حطينا خلص اكلنا. قررت جوليا، يلا يلا قررت جوليا. قررت جوليا. مزعلينا لكم يومين. يلا تفضلوا جوليا ناتالي. يلا يلا جوليا، يلا علا، عفوا علا دايما بخربط باسمك. يلا علا، يلا ناتالي، لاني متعودة جوليا وناتالي مع بعض. هالمرة ناتالي وعلا. طيب الشاي علوشة؟ يلا مو سوا ورجعوا سوا. ايه ضحك ضحكي، هات اللي بدكم اياه. على المطبخ حبيبتي، المطبخ من هذا الطرف، من هذا الطرف، من هذا الطرف المطبخ. يا عيني يا عيني يا عيني يا الصبايا لما بيشتغلوا التوائم. برافو جوليا، جوليا احسن شيء، احسن احلى عقاب. هذا احلى عقاب لإلهم، يعني هلا هن ما عاد يسترجوا يزعلوكي، بيعرفوا وراها عقوبة ولا يزعلوا علي كمان. ايه يلا برافو عليكي جوليا، ربيتيهم احلى ترباية. يا عيني ما احلاكم انتوا التنتين. تعوا تعوا. علي بده يسكر لهم الجاكيت. معلش لو سمحتوا تسكروا جواكيت الجاكيت مشان تبينوا. لا بدي تابعكم، لازم تضلوا لابسين الجاكيت طول اليوم. يلا انزلوا، انزل علي معهم، يلا روح. يا عيني ما احلاكم، تاخذوا العقل سوا. يا سلام. شو رايك ناخذهم على ال park؟ نزلوا لتحت قال يتمشوا وهن لابسين الجاكيت. امشي ناخذهم لمكان كله عالم، خلينا نضحك. امشي يلا. علي علي شو رايك؟ لازم اسمعي اسمع جوليا، علا علا وناتالي وقفوا شوي حبيباتي. لا كلهم من لازم علي لازم يتسكر الجاكيت، هيك عم يأمر علي. مبلا. وقررنا كمان نروح على ال park مكان ما في عالم كتير. لا لا خلص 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 بنمشيكي مشي قريبة، مو بعيد مو بعيد مو بعيد. خلص تعي، خلص طيب تعي تعي، خليكي لابسة نصه ماشي الحال. يلا افتحوا الباب، يلا افتحوا الباب وروحوا. علي مو رضيان الا لازم يسكروا له الجاكيت. ما احلاهم هن التنتين واحد. يا عيني wow. جوليا وين رايحة؟ تعي تعي لك وين ما احلاهم. يا عيني ما احلى هالتمشاية يا عيني. بس لاحظكم هلا كأنه ما في حدا هون، في عالم هونيك. Guys guys شو رايكم نلعب سباق؟ سباق علي، معلش تسكروا هيك علي بده. طيب تعي علي جوليا وقفوا مع بعض وتعالوا نلعب سباق. واحد لنشوف مين بده يسبق. Okay جوليا، واحد اثنين ثلاثة. ياه لك تعالوا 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 شوفوا مين وقع هون. يا حرام يا حرام يا حرام شو صار فيكم؟ يا حرام يا حرام شو صار فيكم؟ معلش مشان تبطلوا وتحرموا انكم تزعلوا بنتي جوليا. واذا انت بنتي بس انت عم تزعليها، جوليا ما بتساعدكم، وانا انت وانت اختي بس ما انا ما بزعلكم، لازم انتم ما تزعلوها هي صغيره. لكي وين صاروا؟ لكي وين صاروا؟ سبقوكم. سبقوكم. يلا تعوا تعوا، حاجة مثل المكركعين ما يكون قدرانين تقوموا، تعوا وقفوا امشوا. يا عمري سلامتكم، يعني وحدة كان عندها football ووحدة تعبانة وعقاب. حبيبتي هذا شو بدك تعملي؟ شو عملنا للانسة جوليا؟ بدكم تضلوا هيك مع بعض يوم كامل. واخيرا قعدوا وارتاحوا وتعبوا. لنشوف جوليا انبسطت هيك ولا بدها كمان؟ شو جوليا بكفي هالقد؟ لا لازم كمان يناموا فيها. يناموا؟ نعم. هي 24 hours. لا حبيبتي. الصبح. شو بدنا ننام؟ طب هلا بدك okay okay. لا سمعتكم. طب هلا بدك اياهم يعملوا شيء؟ ايه. شو بدهم يعملوا؟ She have a tent and she sleep on the outside. لا يا لا يا ناموا برا وانتم لابسين. لا يا علي. طب هلا الكلام لجوليا، يلا جوليا. لازم يرقصوا. يرقصوا؟ لازم ترقصوا. No way. بده يغني؟ طيب؟ طيب شو بدك يغني لهم غنية؟ Coconut، coconut. يلا تفضلوا على غنية coconut، يلا تفضلوا. Coconut. جوليا زفقي لهم حبيبتي، لو سمحتي زفقي لهم. Coconut coconut I'm a coconut coconut I'm a coconut coconut أنا coconut أنا coconut. خلصت الغنية. ما خلصت الرقصة؟ شو هذا بدكم ترقصون قدام العالم؟ ما في حدا، شوفي. لا كيف ما في حدا؟ في حدا هنيك. حطت جوليا غنية. 1 2 3 يلا. انت تارارا تارارا تارارا. ماما ماما I close my eyes and sleep. لا البسوا البسوا جاكيت بسرعة بسرعة بسرعة، بتخسروا بعدين، بتخسروا بتخسروا بتخسروا. بابي بقول لك والله، بابي بقول لك شيء ساعة تخسري. لازم لازم انت تاخذينا لازم تاخذينا ل Temptations وانت ما بصير تاكلي اي شيء. اوه يعني لازم تعزمينا على اكلة حلو وانت ما بتاكلي فيها، مشان هيك خليكي لابسة، خليكي لابسة نتالي كمان، خليكي لابسة الجاكيت forever. علي بيقول خليكم هيك للابد للابد.